Go. علي، انا شفتك براسي، اهلك ايش قالوا لك؟ ايش قالوا لي؟ حبيبي، شلونك؟ شنو تريد؟ اي مكان اروح بالعالم وانت موجود، ايش فيك؟ والله العظيم ما قبل جيت اشوفه من صغير، الفريدو وجوادلوب. انا قاعد بمنطقة جوادلوب. خلت تجيب لنا. انا عندي سؤال. حبيبي. انا عرفت انه انت قلت اذا تاهلنا من المكسيك راح اتزوج هنا. وين؟ هنا بالمكسيك، صدق هذا الشيء ولا لا؟ جيب لي واحدة يلا. زيد فيها زيد زواج، رحنا كاس العالم حبيبي، رحنا كاس العالم يابا. زيد، اكرام ايش قال لك اخر دقيقة؟ شد شد. لا مو شد، لك جان اخر شيء يقول لي كاكا تدري شنو؟ احنا راح يصير اساطير العراق، قلت له تلعب. اعطيني هاي. لا ما اعطيتها، اعطيني اخر هاي من شو اسمه، من الفريدو. بس اقول لك تعال شو اليوم خوش تسكت، انا ما عرفتك. انا اسكت. لا لا.